من أراد حياة قلبه وبركة وقته وعمره فعليه أن يتدبر القرآن، وأن يكثر التضرع للرحمن، وأن يجاهد نفسه في ترك الذنوب والعصيان. والله ما حصلت الحياة إلا بهذا، وما حصلت البركة إلا بهذا. أمور ثلاثة: أن يتدبر العبد القرآن، وأن يكثر التضرع للرحمن، وأن يجاهد نفسه في ترك الذنوب والعصيان. يقول ابن القيم رحمه الله عز وجل: مفتاح حياة القلب تدبر القرآن والتضرع بالأسحار وترك الذنوب. مفتاح حياة القلب تدبر القرآن والتضرع بالأسحار وترك الذنوب. وجرب هذا وستجد كيف هي الحياة. احرص على أن تقرأ القرآن كثيرا بتدبر، وعلى أن تقوم في آخر الليل وتصلي لله وتدعو الله وتتضرع لله بالأسحار. وجاهد نفسك على مغالبة الشهوات والشبهات، وستجد كيف هي اللذة. والله هي لذة الحياة، والله هي متعة الدنيا، والله هي جنة الدنيا. من دخلها تنعم بالدنيا حقيقة وإن كان فقيرا، ويقوده ذلك إلى أن يكون من أهل الجنة.